الناس اللي عندهم السعال الحاد ولا الكحبه الناشفه ما كتبغيش تمشي، جربتي جميع السيروات. اليوم غنوريك كيفاش تقاد اقوى سيروم طبيعي ما كيخليش الكحبه الكبار والصغار. ما عمرك غتمشي مازال للصيدليه تقلب على السيرو ديال الكحبه. اول حاجه كنحتاجو السنيده واللفت تكون مكوره بلديه والعصير ديال البصله. كناخدو يعني اللفت المكوره كنخوها من الداخل وكنخوو فيها تقريبا واحد 4 المعالق حتى ثلاثة. تبعوا معايا الطريقة ديال العصير ديال البصلة. عصير البصل هذا سيروم ضد السعال. كما كتشوفوا كنعمرو يعني اللفتة ديالنا بالعصير ديال البصل. كما كتشوفوا كنعصرو وغادي نزيدو واحد شوية يعني من هذا البصل يعني المطحون. كما كتشوفوا تقريبا واحد معلقة كبيرة. ثم كذلك كنزيدو 2 معالق ديال السنيده باش داكشي يتعسل يشربوه الكبار والصغار، تيعطي واحد البنه واحد المذاق. ولكن كتحس بالصدر ديالك رطاب وتحل، لا بالنسبه للناس اللي كيضربهم البرد في الصدر وكيتخنقوا، لا بالنسبه يعني الكبار والصغار تيتشدهم يعني الكحبه الشهر و20 يوم وشهرين تتكون ناشفه. تيشربوا جميع الادويه جميع السيروات ما كدير لهم والو. دير هاد الطريقه هادي، دير هاد الوصفه الطبيعيه. كما كتشوفوا كنسدوها بعد ما درنا التركيبه ديالنا كنسدوها كنخلوها فوق العافيه. كما كتشوفوا ضروري يعني تسخن مزيان وسط هذا اللفت باش اللفت هو يعني يطلق العصير ديالو. كما غادي تشوفوا معايا الوصفه راه واعره جدا الاخوان ومفيده. يعني الناس اللي عندهم الكحبه الناشفه، كنهضر على الكحبه الناشفه يعني الكحبه اللي ما كتبغيش تمشي، شربتي جميع الماركات ديال السيروات، جرب هاد الوصفه ورد عليا الاخبار. شوف كيفاش تيجي، شوف تيجي بنين يعني ماشي زعما تيكون حار ولا سميتو تيكون معسل. بالنسبه للناس اللي عندهم العسل الحر يديروه بلاصه السنيده. افضل واحسن حاجه هو يعني دير معاه العسل الحر. كما كتشوفوا الاخوان ملي بان لينا يعني سخن مزيان كنطفيو على البوطه وكنخلوه يبرد. كما كتشوفوا يعني نقدروا نستحملوا هذيك الدرجه ديال الحراره وكنشربوا يعني معلقه كبيره ملي نبغوا ننعسوا ونخلوه في الثلاجه حتى الغد ليه ونسخنوه ونشربوه عاوتاني.